أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا الله حتى وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا الله. قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. الله أكبر. قيل أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا الله
وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. لا ولله الحمد.